السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الخوت؟ صافا بخير. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم ام تي بي ام. الحلقة ديال اليوم بزاف الناس طلبوني عليها في لي كومونتير، الا وهي مني كنفرانيو بحال هكا. كتسمع هذا الصوت هذا؟ سمع. الا انت عندك هذا المشكل هذا، ولا واحد من صحابك عنده هذا المشكل، بارطاجيها معاه في الجروبات ديالكم ولا صيفطها ليه ديريكتومون، حيت غادي تنفعو بزاف وغتهنيه من داك الصداع اللي فاش كيفراني المغرب كامل كيسيق ليه الاخبار. غادي نشرح لكم اولا السبب ديال هذا المشكل هذا، لانه الا فهمنا السبب غادي نتفاداوه في المستقبل. فالسبب ديال هذا المشكل هذا هو انه كنكونوا خدامين في السلسله مثلا وما كنمسحوش يدنا وكنقيسوا الديسك، ولا واخا نمسحوه مثلا بشيفون راه ما كافيش، راه كيخص ليه يتصل بالصابون، حيت الصابون هو اللي كيفكك داك الدهنيات ولا الزيوت وكيخليها تمشي مع الماء. ولكن غير الماء بوحدو ما كافيش، وحتى الشيفون نقي ما كافيش باش تنشف يديك من مورا ما تقيس السلسله. وبعض الاحيان حتى العرق ديال الانسان ديال البشر حتى هو راه شويه دهني. الا كان الانسان عرقانه يده ومشى قاس الديسك يقد يبدا عنده هذا المشكل هذا، يعني ان الديسك خصو يكون ديما بعيد عن الزيوت. اذا فملي فهمنا السبب غادي نقدروا نفهموا الحل هو انه خصنا نتخلصوا من داك الاثار ديال الزيوت. راه واخا تكون 0.01% ديال الزيوت باقا الريحه ديالها في الديسك، غيبقى عندك المشكل. خصك تخلص من الزيوت 100%، تحيدها من الديسك ومن لي بلاكيت. اذا فباش نحيدوا الزيت ولا الدهنيات من الديسك غادي نحتاجوا الكول لاسيتون. تقدروا تخدموا هذا، راه كيستخدموه الفتيات لازاله الصباغه من الاظافر، حيت كيذوب المواد الدهنيه والصباغه ديالهم كتكون عباره عن زيت. هذا راه كيتباع واقيلا بشي 5 دراهم. القليل من القطن يكون نقي اولا شيفون مصبن، يلاه مصبن. وغنحتاجوا هاد القاعة الحرش اللي كتستخدم للسيارات ماشي للخشب. نحيدو لاكس، ها هو. اذا الاخوان، فبالنسبه لتحييد البلاكيت انا غنحيد واحد الكوبيه هي عندي اللور هادي. بالنسبه لهاد البولون اللي هنا غادي نحلو، حيت فيه الفلطاج في الراس ديالو كيف ما كتشوفوا. ها هو الفلطاج راه فيه غير الفوق، نحطوه. وبالنسبه لي بلاكيت غادي نجروهم لعندنا. هذه الطريقه بسيطه جدا. اذا الاخوان، فهادو هما لي بلاكيت ديالي كيف ما كتشوفوا. الا كانوا عياو راه من الاحسن تبدلهم. الا كان مازال باقي فيهم واحد شي شويه فمن الاحسن تحكهم باش تحيد منهم ديك الطبقه الفوقانيه اللي فيها شويه الزيت. بهذه الطريقه الخوت كتشدها، ما تحاولش دير دائريه، من الاحسن حاول تمشي في اتجاه واحد. وكل شويه بدل المكان، حيت مثلا الا كان هذا المكان تحيد منه واحد لاكوش فيها الزيت فمن الاحسن افونسي شويه لقدام المكان نقي. نعاودو نزيدو واحد شويه لقدام. هانتوما كيف ما كتشوفوا الطريقه الخوت غتبان لكم، يعني كنحك هنا شويه، كنزيد لقدام شويه، كنزيد لقدام شويه، باش الا تخلصت من الدهون ما نبقاش نزيد ندخلها في البلاكيت. يعني باش الحكه الاخرى تكون البلاكيت نقيه من الزيت. غنديروا نفس العمليه للبلاكيت الاخر. وشوف الاخوات راه اللون ديالها اختلف بعد الحكان، بحال تنقات. هي غتبان لكم وحده كري وحده شويه دارك، هذه بحال باقي فيها الزيت. المهم غادي نحك، خليكم معايا. فبالنسبه للكل غادي ناخذوا القطن ديالنا ولا الشيفون على حسب شنو عندكم، غنقسموه لواحد 3 الاجزاء باش نديرو 3 المرات نقيين بهاد الطريقه هادي الخوت. وغنبدا ندور مع الديسك، خصوصا الاماكن اللي البلاكيطات كيقيسوا. ندور وهاد البلايص اللي فيهم الثقوب نحاول نخشى القطن لداخل. وما ننساش الجهه الاخرى اللي من تحت هذه. الا قديتي تدور رويضه احسن. نبدلو القطن ونعاودو مره اخرى لكم.
اذا الاخوان انا غنبدا بتركب لي بلاكات هما الاولى، غادي ناخذ لي بلاكات ديالي ونحاول، ماشي نحاول، ضروري ومؤكد ما تقيش هاد البلاصه ديال الفريناج. اذا غادي ندخل لي بلاكات ديالي، ما تنساوش الاخوان داك الروسور. دابا غنركبوا الرويضه في الفرش. المهم الخوت كيف ما شفتوا راه يلاه ساليت من المونتاج ديال الفيديو ديال الفرانات، وفي اللقطه اللي وريتكم في الاخر راه انا استغربت كيفاش الصوت ما بقاش عندي في الفران. غير كنت كنقيس الفران صافي الكمان جا كتسمع. الحمد لله ما بقاش الصوت عندي تماما. كنتمنى الطريقه تعجبكم وتجيكم سهله، واللي عنده شي اسئله يطرحها عليا في الكومونتير. ما تنساوش تعاونوني بالاشتراك ديالكم الاخوان والبارطاج واللايك، والى اللقاء في حلقه اخرى.